بيكم كل احبائي، وفيديو جديد واغنيه جديدة للنجم حمادة هلال المداح اللي هيمتعنا ان شاء الله رمضان دوت بالجزء الرابع. وان شاء الله ليه اغنية هتنزل اليوم الخميس الساعة 6 مساء باذن الله على القناة بتاعته على اليوتيوب، وهي اغنية وردة بيتنا. وزي ما احنا شايفين تقريبا ان الصورتين اللي موجودين معانا في الفيديو دول هيكونوا من الكليب بتاع الفيديو، وده هنعرفه برضو لما ان شاء الله تتذاع الاغنية الساعة 6 النهاردة بإذن الله مساء. وإن شاء الله أغنية تكون جميلة زي ما هو معودنا دايما بأغانيه الجميلة اللي بيمتعنا بيها دايما النجم حمادة هلال. بنقول له ربنا يوفقك ومن نجاح لنجاح إن شاء الله. وبالنسبة لكل أحبابي ومتابعيني في كل مكان، انتظروا كل جديد معانا إن شاء الله.